ان شاء الله غادي نقول لك كيفاش تقدر تدخل الفلوس من الانترنت. كما كتسمع دابا فيسبوك ويوتيوب، نقولوا فيسبوك، نبداو فيسبوك الاولى. ولات سهلة كيفاش تدخل الفلوس، سهل. غتفتح chaîne، غتفتح page وغادي تبقى تحط فيها فيديوهات، هي فيديوهات بحال هكا، بحال اللي كتفرجوا فيهم دابا. هي فيديوهات كتبانوا فيهم وكتعطيو ال réaction ديالكم نتوما على داك الفيديو اللي تفرجوا فيه. وحاجه واحدة، قبل ما تبدا تخلص خصك تكمل 10,000 متابع. شحال هادي كانت 10,000 متابع، دابا 5000 متابع و6000 ساعة، 600,000 ساعة. المهم دابا شنو غدير انت ولا انتي؟ غدير فيديو فحال هذا وغادي تبقى تهضر فيه وتلصق الفيديوهات. المهم انت بحال هادشي اللي دير ان شاء الله غادي تبقى تدخل الفلوس ساهله من الدار ديالكم، غتبقى تدخل الفلوس. غتقول لي سفيان، انت واش كتدخل الفلوس؟ نقول لك انا اخويا خدام وبحال هادشي دابا دايرو، باقي ما باديش بداية عن دخل الفلوس، داير بالي دابا باش نبقى فشاد وصافي، نبقى شاد في هادشي، ما نطيحش، ما طيحليش ال page ديالي، ما يطيحش هادشي هذا. ولكن une fois ان شاء الله غادي نبدا، كنبدا بالجهد، نبدا بواحد السرعة اللي غادي نتلونصا فيها ان شاء الله. وتا دابا راه الحمد لله كاين الناس كيعرفونا وكاين الناس، المهم الناس كيشكرونا الحمد لله. المهم انت اول حاجة كما قلت لك غتفتح page، غدير فيها السمية ديالك والكنيه، راه ساهله. الا بغيتو نشرح لكم كيفاش تفتحوا page راه ساهله. غتبدا تحط فيديوهات، على الاقل خص يكون عندك فوق خمسة الفيديوهات باش تفعل الخلاص، باش نكونوا فاهمين. دير انت ما دير كثار، ديك الساعة تكون حطيتي فيديوهات بزاف. تحط فيديو، بقى تحط كل نهار، حط جوج فيديوهات، حط واحد في الصباح وواحد في العشيه، واحد في الصباح وواحد في العشيه، ولكن غادي تدوي في مواضيع اللي ترند باش تطلع الفيديو ديالك، فيديو ترند باش تطلع الفيديو ديالك، باش تقدر تخلص ومن الدار. دابا راه بنادم ولا كيضرب تماره، مشي من هنا، جيب من هنا، جيب من هنا، باش تطلع واحد 50 درهم في النهار. انت من الفيسبوك اسيدي غتبقى تطلع حتى 200 درهم ديالك في النهار، غتبقى تجيك حتى المليون، 2 مليون، 10 مليون في الشهر. ايه، 10 المليون اللي درتي هادشي اللي كنقول لك. المهم غتفتح page في، خلينا نقول تفتح page، غتحط فيها الفيديوهات، نهار ايه نهار لا، ولا واحد في الصباح واحد في العشيه، واحد في الصباح واحد في العشيه، باش تطلع داك 5000 ولا 10,000 maximum ديال المتابعين و 6000 ساعه، ما عرفت 6000 دقيقة ولا 6000 ساعه، المهم واحدة في هاد الجوج هادو. وان شاء الله غادي يكون غير الخير والله يسهل عليكم الدراري. ومهم هاد الفيديو هذا درتو كيما كنقول لكم باش نبقى واقف مع الفيسبوك، باش ما يقولوش هذا راه حابس ما كيحطناش فيديوهات. وانا دابا ان شاء الله قريب غادي نرجع، كنتسنى واحد البيت ديالي يتصاوب وكنتسنى نسالي واحد الخدمه، وديك الساعة ان شاء الله انا معكم. وكنحبكم بزاف وتحياتي لكم الاخوان، شكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم، وهذا ما كان.